Salam alaikum. Dans la vidéo, Inch'Allah, on va un programme script qui a pour but de calculer une fonction non linéaire avec la méthode de dichotomie. هنايا l'énoncé تاع l'exo قالنا عطاونا هاد la fonction 4 moins x x plus x moins 1. قالونا écrire une fonction sous MATLAB qui reçoit comme argument l'abscisse x et qui retrouve la valeur fx, qui retourne la valeur fx. C'est-à-dire قالنا définir la fonction تاعك, c'est-à-dire introduire la fonction تاعك في الماتلاب. Il existe diverses méthodes وحكيت لكم عليهم في الفيديو نيميرو 2 وعطيتكم اون اوتر ميثود في الفيديو نيميرو 3. انا اللي غادي نوتيليزيها غادي ندير اللي درتها في الفيديو 3. utiliser la commande flow de MATLAB pour tracer le graphe. c'est-à-dire قال لك تراسي الجراف تاعك وعطينا اون ايدي اش راك تشوف في الجراف صح. غادي نبداو بهادو زوج. راني كاتب انا ديجا فيشي سكريبت تاعي. بون كيما قلنا توجور فيشي سكريبت نديرو كلوز اول كلير اول سي اس سي. كلوز اول باش نمحو كاع لي فونات اللي كاينين محلولين نقلعوهم. كلير اول بور effacer كاع لي فاريابل اللي راهم في الورك سبيس. و سي اس سي بور نيتوايي كوموند ويندو. راني كاتب له اف ايكال اروباس اكس معناتها راني كاتب له اف ايكال راهي اون فونكسيون دو اكس كي نكتبو كيما هكا ونعطيه ليكسبريسيون تاعي اكسبو نكتبها او اكس بي وايطوال هي لا مولتيبليكاسيون. حاجه اللي نمحو هادو مازال ما نوصلوا لهم. راني كاتب له اف بلوت باسكو هو قال لي ديسيني لي ها ولا في البارتي نيميرو 1. قال لي utilise la commande de MATLAB pour tracer le graphe de la fonction fx dans l'intervalle moins 3 6 donné à l'aide de c'est bon. روح راني كاتب له اف من moins 3 ل 6 write on pour faire degree لونسي بروغرام تاعي ها ولا. شاني نشوف راني نشوف بلي من 3 ل 6 اف دو 3 راهي بوزيتيف و اف دو 6 راهي نيجاتيف. تما هذا الانترفال اف دو ا فوا اف دو بي راه انفيريور ا 0. هذه الحاجه الاولى. الحاجه الزوجه راني نشوف باللي لا سوليسيون راهي او زالونتور دو 4 تما راهي 4 كالك. هذه الحاجه الزوجه. الحاجه الثالثه راني نشوف باللي هاد لا فونكسيون ما عندهاش اون راسين وحده راه عندها ثاني هنا اون راسين ما بين موان 1 ل 2 راهي ان بوبري هنا ان بوبري هنا. دونك هاد لا فونكسيون عندها دو راسين وهنا في الانترفال 3 6 و 1 2 3 6 لا فونكسيون راهي ديكرواسونت وفي 1 2 راهي كرواسونت. سادي راهي مونوطون في لي دو انترفال. دونك لي كونديسيون تاع لابليكاسيون تاع لا ميثود ديكوتومي سون ساتيسفيت. روح نكمل. اش قال لي utiliser la commande MATLAB F0 pour trouver les racines. بون في ماتلاب كاين ثاني اون فونكسيون ما قلت لكمش عليها غادي نقول لكم عليها دروك سموها F0 صاريها كيما سولف تعطينا لي راسين ديريكتومون. انا فيكو على بالي وين راه كاين لي راسين باسكو شفت في لا فيغور تاعي من موان 2 لل 1 راهي كاينه اون راسين ابوبري هنايا اون زالونتور دو 1 موان 1 اون زالونتور بين الزيرو و موان 1. قلت له عطيني شاول هذيك هي عطيني لا سوليسيون وراه كاينه وحده من 3 6 راهي او زالونتور دو 4. اون فوا تلونسوها تروحوا ل كوموند ويندو ها هو عطاهم لي. قال لي اف 1 هي موان 0.9359. قال لي اف 2 ايكال 4.053. دونك سي بون. لا بريمير بارتي كملنا معاها. في لا دوزيام بارتي il nous a demandé d'écrire un programme script MATLAB permettant de calculer la racine positive approchée de fx en utilisant la méthode dichotomie. dans l'intervalle عطاونا الانترفال من 3 6 c'est-à-dire قالوا لي حنا في لا فونكسيون تاعنا تلاقينا بلي كاين دو راسين هما قالوا لي يحسب لنا بلا ميثود ديكوتومي بروغرام ديرها لنا هي من 3 6 c'est-à-dire انترفال واحد. قال لك imposer le nombre d'itérations maximum n itération est égal 50 c'est-à-dire هنا لو نومبر ديتيراسيون حنا مدارين نحسبوه عندنا هذيك لا فورمي تاع الان. هو قالنا حسبوا لي حتى 50 ايتيراسيون ما قالناش قالنا معليش ما تحسبوش قالنا نتوما حسبوا لي حتى 50 c'est-à-dire هو عطانا نحسبوا كيما هكا. نروحوا نديروا هذا البروغرام. نمحي هذا السكريبت نو نسميه دي 2 راني دايره توجور كلوز اول كلير اول سي اس سي. راني مديفيني لا فونكسيون تاعي راني كاتب الديبي تاع الانترفال اللي قال لي يحسب فيه لا فان تاع الانترفال. هنا ندير كايت ايكال 0 بور انيسياليزي ان كونتر كي لو نومبر ديتيراسيون صح. وايل خدمت بلا بوكل وايل
وايل هي صار لها كيما طونك ك راه انفيريور ا 50 حسب لي الا كان ك سوبيريور ا 50 ما غاديش تحسب بون هنا راني داير سي تيكال ا بلس بي تيكال ديفيزي بار 2 باسكو لا ميثود بيسيكسيون لو برينسيپ تاعها شا هي تكالكولي لانترميديير تاع الانترفال على بيان سموها بيسيكسيون معناتها نص الا كان سي الا كان هذا السي اللي كالكوليته اف لي سي يعطينا زيرو راني كاتب 2 زيغال باسكو هذه سي ان اوبيراتور دو كومباريزون باش كي ان اوبيراتور دو كومباريزون دير زوج تاع لي زيغال زوج تاع يساوي يعني دايرها ديجا في الفيديو نيميرو لا فيديو نيميرو 1 راني هادر عليها الا كان تعطيني زيرو صدير لا راسين تاعي هي شكون هي سي الا كان لا وعندي اف لي اف و اف لي سي انفيريور زيرو معناتها هنا شاه صار لها كيما هذاك الطابلو اللي كنا نديروه معناتها هنايا السي غادي يدي بلاصه تاع الا إلز صدير الا السي ما داش بلاصه تاع الا غادي السي يدي بلاصه تاع البي ومن مورا اش ندير غتولي عندي ايتيراسيون واحده اخرى وين سي ولا ا ولا بي وحده فيهم ونعاود نحسب سي واحد اخر اكسيتيرا حتى نوصل ليتيراسيون نيميرو 50 ان ندير لها كا تيغال كا بلس 1 باسكو علاه انا باش يفهمني المطلب خاصني نعطيه لا فالور انيسيال صدير كا تيغال زيرو هو اش غادي يدير هو ما غاديش يحسب هو هنا غادي يفهم زيرو غادي يديها هنا غادي كالكولي تيغال 1 يروح يحسب كا تيغال 1 راه انفيريور 50 غادي يحسب طاك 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 ما كاينش لا سوليسيون دروك هو صاي يحسب بالان غادي هنا الكا غادي يعاودها بالان 1 بلس 1 غادي يدي 2 راه انفيريور 50 يعاود يحسب اكسيتيرا بون هنا 10 فاني دايرها بور افيشي ان تكست معناتها يقول لي هنا سوا غادي نلقى هنا راسين سوا لما تلاقيتهاش هنا اوتوماتيكمون راهي هنا از اف و ايلز سي جو لونس البروغرام تاعي ها ولا راح حسب لي من الكاي تيغال 1 وروح حتى عطاني لا سوليسيون لا راسين اي 4.053 اللي شفناها الساعه دونك سي بون نورمالمون فهمتو هنا كا انفيريور 50 باسكو لا كونديسيون تاعي ما راهيش اون كونديسيون ما نجمش ندير فور باسكو فور تقول له حسب لي من هنا لهنا هنا لا تقول له حسب لي شغل ا كونديسيون كا يكون انفيريور 50 صح هذه الحاجه الاولى كا تيغال زيرو درتها بور انيسياليزي لو كونتير تاعي هو كي غادي يفهم هو الزيرو غادي يديه هنا غادي يحسب كا تيغال 1 وروح سي لا ميثود تقول لك خاصك تحسب الانترميديير الا كان هذاك الانترميديير عوضته ليماج تاعها عطاتني زيرو تما هذاك هو لا سوليسيون الا كان لا تما نعاود نولي هذاك الطابلو تاعي اف لي اف و اف لي سي نشوفها لا انفيريور زيرو ولا سوبيريور زيرو ونشوف اسكو سي تدي بلاصه ا ولا بي تدي بلاصه سي اكسيتيرا نروحو la question numéro 2 en définissant la valeur de l'erreur absolue EK est égal à xk moins 1 où xk est la solution approchée à l'itération k, arrêtez les calculs lorsque EK inférieur à epsilon, avec epsilon est égal à 10 puissance moins 6. هنايا نمحي هذا نديرو في السكريبت نيميرو 3 ها هو طلع لي راني مديفيني توجور لا فونكسيون تاعي هذه ما سحقهاش راني عاطيه البدايه تاع الانترفال النهايه تاع الانترفال هنا اش قال لي هنا سي فو روماركي بيان هنا اش قال لي هنا راه يحبس وين تكون او كا انفيريور ا ابسيلون ابسيلون طاولي 10 بيسونس موان 6 او كا هو شهاده او كا هو لا فالور ابسولي بين السي تاعي لاخاطش كوم ندير ايتيراسيون هذيك سي سي اون سوليسيون مي لا سوليسيون التاليه هي تنوصل للتيراسيون التاليه هو هنا ما طانيش كيما هنا قال لي يحسب على 50 ولا قال لي لا قال لي احسب وين تكون لا سوليسيون تاع ليتيراسيون التاليه ماشي التاليه باغ اكزومبل تاع 50 ولا صدير ليتيراسيون تاع لي مور ناقص ليتيراسيون تاع لي قبل تكون انفيريور ا 10 بيسونس موان 6 فوالا على بها هنايا راني مسمي هنا
xm2 و xm. xm هي لا سوليسيون جديده، سادير سي جديد. xm2 هي السي القديم. هنايا بار ديفو خاصني نعطي xm2 تيكال 0 باسكو كي غادي نحسب xm الاول ما كاينش قبله، تما خاصني ندير xm موان 0. المطلب غادي يفهمني كيما هاك. هنا xm2 ديتها xm باسكو اون فوا حسبت xm الاخر، xm2 هو اش غادي يولي باش ما يكرازيليش هذا، غادي ندير xm اكسيتيرا حتى يوصل وين ندير لا سوستراكسيون بيناتهم، غادي تكون سوبيريور ايكال ا 10 بيسونس موان 6. وهنا او كا تاني انيشاليزيته. الور هنا وايل باسكو هنا ما نجموش نديرو فور، باسكو هنا راني نقول له حسب لي طونكو هادي كاين هاد لا كونديسيون، طونكو كاين هاد لا كونديسيون. بون اكس ام تيغال ا بلس بي ديفيزي بار 2، او كا تيغال لا فالور ابسولي بين اكس ام موان اكس ام 2. كي غادي نجيو نحسبو ليتيراسيون الاولى غادي دي اكس ام موان 0، من بعد في ليتيراسيون الزاوجه غادي نحسبو اكس ام جديد، غادي نحطو هنا و اكس ام 2 غادي ندولي قبل، على بها هنا درت اكس ام 2 تيغال اكس ام باش ما يكرازيليش اكس ام اللي قبله. اف اف لي اكس ام تيغال 0 معناتها شاه، معناتها لا راسين هي هذيك هي اكس ام، معناتها شاه تيغال 0 معناتها هادو زوج راهم متساويين. اس اف ا فوا اكس ام انفيريور 0 معناتها هنا شاه، معناتها بي هنا غادي دي بلاصه ا كيما كنا نديرو في هذاك الطابلو. الز الا ما داش بي بلاصه ا معناتها ا غادي دي بلاصه بي، معناتها الا ما استغفر الله يا ربي، الا ما داش سي بلاصه بي معناتها ا غادي دي بلاصه بي، تما اس اي تيغال اكس ام اند 10 بلا راسين اي. هنا 10 بور افيشي لو ريزولتا، باسكو الريزولتا سوا غادي نلقوه هنا سوا نلقوه ا لا فان، باسكو الا كان هنا ديريكت اف لي اكس ام طاني 0 معناتها صاي هذيك لا راسين ما تزيدش من موراها. الا ما كانش هنا تما غادي نروح نشوف، غادي نعاود نحسب. سي جو لونس البروغرام تاعي ران ان ادفانس، نروح نشوف في الكوموند ويندو، عطاني لا سوليسيون تاعي 4.053. لا ميور فاسون بور كومبروندر هذا التي بي سي لي سكريبت راني كاتبهم عاودوهم وسيو اناليزو وحدكم، ولا سيو حبسوا ديروا بوز قعدوا تشوفوا باش تفهموا كي راه يخدم. هنا نديرو جوج تاع اند، علاه باسكو كاين ان تاع اف و اند تاع وايل، هناك شغل البوكل راهي في وسط بوكل. بون جيسبر كو فوزافي كومبري. اللي عنده دي كاسيون يتصل بيا واللي يحط لي كومونتير في اليوتيوب وريبونديه ان شاء الله، والسلام عليكم.